العراق، العراق، عاش العراق. مهداوي مهداوي، عاش العراق البطل، عاش العراق البطل، العراق وبس. اروح لك فدوه. الله، يعني انت تدق برشلوني وانا ريالي. ليش؟ بويا مو خوش سالفة جماعة محمد كريستيانو. اي والله براسكم 60 حظ بالعافية، تستاهلون. انتم عندكم 5 اوروبا. 6. لا 5 عندكم، واحنا عندنا 13 اوروبا. الله. إيه؟ وكاس الملك. جميل وشاعري. الله الله الله، خلينا متع ناظري. الله الله الله، حر ورياح ومطر تكتك على الشباك. يعني انت تغني حبيبي. استريح استريح مهداوي، ابو صالح الذهب. 13 اوروبا عندنا عمي، احنا ملوك الشمس، الريال ملوك الشمس. بويا ذاك اليوم لقاء عندي ما اعطاني مجال، اليوم انا اقدم البرنامج هم ما يريد يعطيني مجال، ماكو هيك. ويلي ابو صويله نورتنا. اشكرك على هاي الدعوة، مبروك على هاي القناة اللي جابتك فعلا. انت عملاق، عندك حكاية حلوة اسلك بيها 60 حظ. فدوى القلب القناة الله يسلمك. تجيب هيك شخصيات، انا احترم هاي الناس، لان انا حاليا احب الاثنين هسه. احبك واحب هذا. صمون 5,000 دولار صعد، يعني ساعدون الساعد واحد. تحياتنا الساعدون ما طول تونسون الشعب. ها الحمد لله، لان كل واحد يونس الشعب اليوم احنا نحبه. الله هم يحبنا والله. طبعا هاي القناة محترمه، لا يراد برنامج ترلكه، يراد برنامج وين الناس تتونس. مهدي هذا القناة مخصص، هذا البرنامج وهاي القناة مخصصة للدعم الشارع والمشجعين العراقيين. لا بربك والله العظيم. يا برنامجك كل اسبوع؟ يوميا باليوم حلقة، بس من عدد الجمعة والسبت. بويا ايه.